تفرجنا اليوم في الماتش ديال U17. واش غنقول لكم اخوتي؟ الله العظيم لا مازال. يلا كانت فرقه وحده اللي كاينه هي البرتغال. حتى الماتش اللي قبل كانت اليابان اللي كاينه. ما عرفتش الدراري فين كانوا كيترينيو، واخا باقيين صغار ما بغيناش نقساو عليهم، ولكن ضروري خصنا نعاتبهم لان بخسروا عليهم فلوس. ماشي طالعين فابور، ماشي داكشي كيطلع كلشي فابور. تبارك الله راه زبالة الفلوس ما مخسوره. تخيب بالك la condition physique ديالهم ما كايناش. les duels ما ربحوا حتى شي duel ما ربحوه. زيد عليها لا جول لا بن عاشور، ما كاينش. من تيروها كيخشيوها من défense، كذلك marquage ديال واحد حتى تديرو قدامك اصاحبي. défense تا défenseur خص واجب ديرو قدامك. انت فين هاد سونطرات كتماركا وسط terrain ما كاينش، ديما هما اللي واخدين البالون. ما كاينش لا casseur لا défensivement لا offensivement، حتى حاجة ما كاينه. ما شفنا حتى حاجه، والله ما شفنا شي حاجه. يلا في هذا الماتش هذا عرفتي شنو هو؟ الدقيقة 70 امتى باغي يسالي الماتش؟ المنتخب الوطني بغى امتى يسالي الماتش باش يخرج؟ 6-0 اصاحبي. بقى تكون ما عمركم ترينيتو اصاحبي كاع، حشومه وعيب. المهم اش غادي نقول لك؟ ما بغينا. المهم هادشي اللي بقى فينا ما خصهاش تبقى عندنا وصافي. السلام عليكم.